السلام عليكم. لا نجيب فتوح صراحة. مين سمير؟ ورجيهم ورجيهم ال view، شوف شوف. طبعا هاي نادي اليخوت الملكي في العابة، بلا تشبيه يعني. وها نحن نصعد، وها نحن نحلق في السماء كالطيور. الطيور الجارحة. يا وردينا. مسكني. يا وردي. محمد ايش صار بديناك؟ انضغطوا صح؟ اه انضغطوا شوي مش كثير. شوي؟ تستحق ها؟ It worth it. تستاهل. شايف ال view ما احلاه؟ سوي zoom يا محمد. Thank you so much. طبعا عن جد لازم تيجوا تزوروها المنظر، لانه كثير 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 حلو ما شاء الله. طبعا سبحانك يا ربي خلاك. يا الله يا زلمه طلع قديش احنا عاليين، بس كالهوا. طلع الشلال، الشلال صور الشلال. ايوه. ايوه محمد شلال مي. في تحتك شلال؟ شو لي مش شو لي المشكلة؟ شلال مي. انت قول قديش على الشجرة؟ الواحد 30 50 متر. خلص وقف كاميرتي وصور فوتوغرافيك. لا اكبس الكبسة اللي صورت فيها.